يلا عبدو على قلب مهلك. لك عصام لو جايبين الطنبر ما كان اريح لنا. لك شباب عبدو شحوا البيت قريب. دخيل اللي خلقك انت، تعال احمل محلي احسن ما نعلي. لك سكر ابو ديبو سكر الله يستر. هات عنك عبدو، هات عنك. مو محرز يا ابو سليم، وصلنا. تسلموا الله يقويكم. تسلموا. على مالك، عنا اصابعك عصام. إيه نزل نزل. هذا هو السلاح ابو حاتم؟ هذا هو السلاح. انت شايف انه انتقال وصعب نقله بالصندوق ابو حاتم؟ يمك ابو بشير، شبابنا قادرين ينقلوهم قطعه قطعه. غريبة، وين رايحين هدول؟ عيدو، كمل ضب القهوة وسكر انت. مش حدو. شو هالحكي؟ إذا كان مثل الطير الطاير بتروح على حارة الماوي وبتخبر المختار أبو صياح باللي شفته. مختار أبو صياح؟ إيه أخي أبو ممدوح وصاني إنه شو ما بيصير معي بلغ المختار أبو صياح. روح روح على المختار. حاضر حاضر. السلام عليكم.